توصل مرحلة بعلاقة كارثتها ومشكلتها من تصير غريب وانت بعدك موجود. مشكلة بعد مشكلة لحد ما تكون غريب بهاي العلاقة، لحد ما انه انت تخاف لا تتجاوز حدك. اوف. يعني هسه انت اذا تقيسها مع صديق. طيب وين دازك علي اليوم؟ من تريد تقيسها مع صديق مقرب الك، صدفة تلقاه غريب، اكو شيء بداخلك يفز عليه فيسمعك كلام تقول له من تالي، من تالي بعد ما يهم وجودي، بعد ذيك العلاقة وذيك الإصرار، خايف لا تجاوزهن حدودي. مهمل كنت حتى بوقتك وياي وتحاسبني إذا بين برودي. مو أنا اللي تحبش وقت ما كان، لا، أنا اللي تحرق الدنيا على مودي. أنا استاهل الضحية بالناس، وأنا استاهل تقدس ردودي. الله الله. ليش ما دليت قلبي ولا رضيت تمشي وردتني؟ وليش من كثر مواعيدك عفتني؟ ليش من كثر مواعيدك عفتني؟ وجهي بيدك راسمه بكل الدفاتر، شلون اعذرك تيهتني؟ حقك شما تيهتني، انا لو مستاهل انحب شاردتني، على الاقل لو بينت لك شاشفتني. بس بالاخير شنو استاذ مهند؟ قلبي صحح غلط نبضه، ومن صدق هالمرة بارك. كنت انتبه لبسط سالفة وياك، وانت بغير عالم كان غدك. الله. كنت انتبه لبسط سالفة وياك، وانت بغير عالم كان غدك، وما يحتاج تشرح عوف الاعذار، بسكوتك كان يتوضح لي قصدك. مو مشكلة، لهنا صار حدك، وردة فعلي ما شايفها بعدك. جرف وتمر علي اشكال الامواج، فترة وداعتك ويروح مدك، وهي الدنيا بد ما تدوم الانسان، لازم يجي يوم تصير وحدك.